أهلا بيكم يا أصحابي في فيديو جديد من عالم توم وجيري. النهاردة هنلعب لعبة GTA توم اند جيري، وهنلعب بيها سوا أنا وأخويا، وهننبسط وانتوا هتلعبوا معانا. أين توم؟ توم فين؟ إيه المظلات اللي بتنحرك دي؟ انت ضربتني ليه؟ رد عليا. انا ضربتك علشان عايزة اكلك. اوعى. ايه ده، هو انا ليه قلت اوعى؟ هجري وراك. انا بجري وراك. انا وراك على فكرة. ايه ده؟ خشي في دبانة. ايه ده انت جاي؟ هيا. لك رحتلي ليه على بطني؟ ده انا لسه واكل كبدة. كبدة وقرصة. اجري. ايه ده، وقربت توصل للملاهي تلعب فيها شوية انا وانت. انا عايزة اروح للجيت سكي. جيت سكي؟ عشان تهرب مني. ها؟ هاخد الاصفر. انا والبرتقال نفس اللون. يا حبيبي ده الفيديو اللي فات. جيت سكي. ايه ده؟ انا بقيت ابيض واسود. وقع. هي اللي عجباني ولا انا اللي راكبها؟ ده مش عارف. معاكم هضربها. امشي. اوعى تضربني في بطني، انا واكل كبده وفراخ. من شويه كنت بتقول كبده ورقه. صدقني انا واكل كبده وفراخ بعدين. لا تختني هتطشر. انا ليش انكلتني؟ ياي. واو بصوا على شعري. هو ايه اللي حصل؟ ايه ده؟ هو ايه اللي حصل؟ انا فين؟ الدنيا فيها شبورة طمطومة معايا. الدنيا رجعت تاني. الله، انا بحب الطبيعة. وقعتك. اوعى، ما تخلينيش اقول اوعى في عينك. الطشك. لا تشتك برجلي. ضربتني ليه؟ عشان انت هربت من المدرسة. لما شفت ضربتك في ظهرك. عشان هربت من المدرسة لما قلت لك تروح المدرسة. انت ليه بتعمل كده؟ روح المدرسة. خبطتك في الراجل تاني. هو ايه اللي حصل؟ ايوه كده. هو ايه اللي حصل هنا؟ هو انا فين بالظبط؟ هعمل ايه؟ انت هنا. عشان كده كنت اللعبة هتقول جيم اوفر، يعني انت خسرت. لا امرك. ايه ده، بقينا ابيض واسود. هو احنا بقينا لعبة قديمة؟ طب ينفع انت بتدوخني على انا ركبت العربية جري. هي انت سرقت عربية. انا تشمسيها. طب ليه ما تقول يا خسارة ماما هتنا؟ طب ما تقول انا هاكل كبدة وجبنة. مش كبدة، جبنة. اوعى تعمل حادثة فيا. عملتها 1000 مرة. انتي عربية. ايه ده؟ معايا؟ ايه هتوشك. انا هاخد
حبيب بيت الوان. باي يا أصحابي، يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش لايك وكومنت